السلام عليكم. جبت لكم حلقة الثلاثاء من مسلسل هذيك حياتي اللي غنشوفوا. ريحان جات لعند ميسون وخبراتها ان نوران كاينه في تركيا ما مشاتش لسويسرا. طبعا هادشي غادي يكون صادم بالنسبه لميسون لان ريحان جات لعندها كأنها جاسوسة ديالها وكتخبرها بالتفاصيل كاملة. مشات كتجري تشوف فين هي داك العنوان اللي عطات ليها مشات تأكد منه. اما صالح فغادي يكون مشى باش يستنى الخروج ديال سلطانة. بعد ما خرجت من السجن غادي يكون معها صالح لان ميسون مشات هي وعلاء مسافرين باش يجيبوا الطفلة نوران وباش يواجهوا انيس وبهار. من بعد ما غادي نشوفوا ان سلطانه كتصارع الموت. ملي خرجت من السجن الجرح ديالها كان كينزف وكانت كتعاني في صمت، ما بغاتش تبين انها مريضه، وصالح كان خايف عليها لدرجه كبيره وكيقول لها ما غاديش نسمح لهادو اللي ادواك، غادي نخليهم ينالوا العقاب ديالهم. نشوفوا تفاصيل احداث كاينه كثيره بزاف في الحلقه وزوينه. البدايه غادي تكون مع ريحان، سمعت الدق في الباب، حلت الباب ولقات جا علاء وميسون، قالت لهم زيدوا دخلوا. من بعد ما كانت دنيا جالسه كتاكل وكتفطر وطبعا على مزاجها لان ميسون كاينه في السجن، هذيك هي الفرحه ديالها. ميسون قالت لها انا خرجت وجيت دابا كنقلب على بنتي فين هي. في الاول ميسون ما كانتش عارفه ان بنتها خطفاتها بهر وانيس ومشاو لشي مكان اللي هو بعيد. هادشي اللي خلى دنيا تستفز ميسون بطريقه خايبه بزاف. بقات كتضحك عليها وقالت لها انت جيتي تاخدي بنتك، واش عرفتي بنتك فينا هي بعدا؟ اكيد انت ما عارفاش المكان ديالها، لو كنتي عارفه اللي كاين ما كنتيش غادي تجي وتسوليني. راه بهار خدات بنتك وهربت ومشات خارج البلاد. قالت لها كيفاش؟ اش هاد الكلام هذا اللي كتقولي؟ قالت لها كيف ما كتسمعي، راه بهار ضحكت عليك ولعبت لك بالاعصاب ديالك ومشات خدات نوران باش تعيش معها في سويسرا هي يعني انيس وبهار غادي يكونوا عايشين مع نوران. وقالت لها راه هادوك اصلا الوالدين ديالها، يعني حتى الا عاشوا معاها فهاديك بنتهم الحقيقيه، اما انتي غير سرقتيها يا الشفاره. بدات كتقول لها ميسون بركه من هاد الهضره وجمعي فمك على هاد الكلام اللي كتقولي، هاد الكلام الفاسد. قالت لها واش انتي بصح ماشي شفاره؟ انا بان ليا انك انتي فعلا سرقتي الطفله نوران من الام ديالها. المهم بقاو في مواجهه حاده بيناتهم وعلاء غادي يتدخل وغادي يقول الام ديالو ما تبقاش تقولي شي كلام اللي بعيد عليك. والمهم غادي يكون هو ضد ماماه وفي صف ديال ميسون. المهم غتقول له ولدي انت صافي مشيتي مع هاد البنت هادي، واش سحره ليك ولا شنو دايره ليك؟ ميسون ما داتش فيهم، خلاتهم هكذا كيهضروا. وطبعا خصها تمشي تقلب على فين هي نوران، الهدف ديالها خصها نوران تكون معاهم. صافي غادي يخرجوا في حالهم وهنا بقات كتشوف فيهم داك البنت اللي معاهم ريحان. شافت المعامله ديال دنيا كيفاش كتعامل معاهم، طاغيه بزاف لدرجه كبيره، وطبعا غادي تبقى تتعامل معاهم بطريقه خايبه كاملين بهم. من بعد ما غادي نشوفوا ميسون اتصلت ببهار ما جاوباتاش، اتصلت بانيس ما جاوباش، وقالت صافي الكلام ديال دنيا صحيح، صافي بنتي مشات ليا، بنتي ضاعت مني. وبقات هكذا كتغوت في واحد الحاله صعيبه بزاف، ما قدرش تتحكم في الاعصاب ديالها. من بعد ما غادي نشوفوا انها كتقول فين غادي نقدر نلقى بنتي دابا. المهم كانت معصبه بزاف. في واحد الساعه التليفون ديال بهار سونا وغادي تكون دنيا هي اللي معيطه. عرفت بهار ان حتى ميسون عيطت عليها ولكن ما كانتش جاوبت، اصلا هي ما سمعتش التليفون، ماشي ما بغاتش تجاوبها بالقصد وصافي. المهم داك اللحظه غادي نشوفوا ان دنيا بدات كتقول للبهار راه انا كنت مخبيه عليك واحد الحاجه، راه جات من هنايا ميسون خرجت من السجن وراه قلت ليها انك انتي سافرتي بعيده وانك ما كايناش هنايا، وكذبت عليها وقلت لها انك انتي في سويسرا، ما بغيتش نقول لها انك انتي كاينه في بيدروم. المهم
بدات كتقول ليها علاش كذبتي عليها، هادشي اللي درتي ماشي هو هذاك، غادي تخلي ميسون يجن الجنون ديالها وتقدر تأذينا ودير لينا اي حاجه. بدات كتقول ليها راه هي ما غاديش تلقاك اصلا، ما غاديش تعرف المكان ديالك. من بعد ما بدات كتغوت يعني دنيا كانت كتكمل الماكله ديالها فرحانه، جات عندها بنتها هدى وقالت ليها حرام عليك ماما، كيف ما دمرتي الحياه ديالي انا وفرقتيني على الزوج ديالي، دابا جالسة كتدمر في الحياة ديال بهار وأنيس. صافي كذبتي عليهم ورونتيهم وغادي تخليهم يتفرقوا مع بعضياتهم. انا عارفه ماما بلي انتي واحد الانسانه حقوده بزاف، علاش كديري هادشي هذا؟ قالت لها خرجتي عليا وغادي تخرج على الناس كاملين. هنا غادي نشوفوا الطفله نوران جالسه كتلعب بالدميه ديالها، وفي واحد الساعه غادي تقول فين هي ماما، انا اشتقيت لميسون، فين غادي نلقى ماما ميسون؟ وفي داك اللحظه بقات كتلعب بداك المونيكا اللي كانت في يديها، حتى غادي يسمعوا الدق في الباب. ميسون قالت شكون اللي غادي يقدر يجي دابا؟ من بعد ما حلت الباب لقات ريحان، قالت ليها انتي علاش جيتي وشنو بغيتي مني؟ بدات كتقول لها انا جيت لعندك باش نهضر معاك جوج كلمات وغادي نمشي في حالي. قالت لها علاش؟ واش انا كنجيك؟ واش اختك؟ واش شي وحده من عائلتك؟ قالت لها لا انا عارفه ما كتجيني والو، ولكن ضروري خصني نهضر معاك لانني غادي نقول لك واحد الخبر. قالت لها انا عارفه البلاصه ديال نوران فينا هي، انتي اصلا سحاب لك انها في مكان بعيد او في دوله واحده اخرى، ولكن هي كاينه غير في تركيا، كاينه غير في واحد المدينه هنا قريبه علينا وصافي. هنا بدات كتقول لها ميسون اكيد انتي كدابه وجيتي تتفلى عليا، اكيد ان انيس هو اللي مصيفطك. هادشي هذا دارتو ريحان ماشي على قبل ميسون وانما على قبالها هي. عرفت ان نوران الا مشات ما بقاتش مع بهار وانيس فهما ما غاديش يكونوا مع بعضياتهم، وعرفوا ان نوران هي اللي رجعت العلاقه ديال بهار وانيس، وهي طبعا خصها بهار تمشي بحالها ضغوي ليها الطريق باش هي تاخد داك المكان. هنا غادي نشوفوا انهم بداو هكذا كيهضروا مع بعضياتهم، وقالت ليها شوفي الا كذبتي عليا راه غادي نعاقبك. قالت ليها سيري ودابا تشوفي كلشي بعينك. قالت ليها البلاصه بالضبط فين كاينه نوران وبهار وانيس وغادي تمشي. واخيرا الخروج ديال سلطانه اللي غادي تخرج من السجن، وهي البال ديالها ماشي هو هذاك، كانت مريضه والوجع فيها بزاف في الكرش ديالها لان داك الجرح اللي عندها اصلا ضاره. وفي داك الوقت المحامي قال لهم يلا نكملوا الاجراءات ديالنا، وهما غادي يمشيو مع بعضياتهم حتى غادي نشوفوا ان سلطانه كانت مضروره بزاف، والمحامي قال لها يلا نوصل لك لاقرب مستشفى بعدا يشوفوا لك الجرح ديالك، وداك الساعه نديروا الاجراءات اللي مازال. صافي داك اللحظه غادي نشوفوا ان ميسون اتصلت بسلطانه باش تطمن عليها لانها عارفه غادي تخرج من السجن. قالت ليها انا بخير. من بعد ما هضرت ميسون مع صالح قالت له دوز ليا خالتي نهضر معاها ونسمع الصوت ديالها. فعلا هادشي اللي غادي يكون، غادي تهضر سلطانه مع ميسون وغتقول ليها انا بخير. ونفس الوقت عرفت ميسون ان الخاله ديال سلطانه عيانه وانها ماشي هي هذيك، وكتهضر معاها غير بزاز. قالت لها خالتي انا كنعرفك بلي انتي ماشي هي هذيك من الكلام ديالك. من بعد ما قالت لها ان نوران كاينه في بيدروم وغادي نمشيو دابا باش نجيبوها. قالت لها سيري يا بنتي، هذه الحاجه الزوينه اللي درتيها، احسن حاجه هو بنتك تكون معاك، ما تخليهاش قريبه على باهر وانيس. صافي قالت لها انا غادي نمشي يا خالتي، ما غاديش نتاخر وغادي نجيب نوران معايا وغادي نجي. من بعد ما غتقول ليها ردي بالك على راسك وردي البال من انيس وبهار. قالت لها كوني هانيه خالتي. صافي في داك اللحظه غتعطي التليفون سلطانه لداك صالح، وغادي نشوفوها فقدت الوعي ديالها. بقى صالح كيغوت وكيبكي وكيقول لها سلطانه عافاك فيقي، وكيغوت بالجهد. ولكن سلطانه كانت حالتها ماشي هي هذيك، كانت حاسه براسها بواحد التعب خايب، واحد العيا، وما قداش توقف على رجليها. داك المحامي جا شد سلطانه هو وصالح طلعوها للطوموبيل وبقات فاقده الوعي ديالها. وبقى صالح كيفيق فيها وكيشوفها اصلا كتموت قدامه، الجرح ديالها كينزف وما داروا ليها حتى شي حاجه. صافي صالح في داك اللحظه بدا كيقول اش غادي ندير دابا، انا خايف بزاف على سلطانه، وكان ما قدرش يشوفها وهي كتألم. من بعد ما غادي نشوفوا نعيمه كانت خارجه، ومن بعد اتصل بها صالح، اتصل بها باش يقول لها ان سلطانه خرجت من المستشفى. سلطانه اللي شافت راسها واحد شويه قالت له خصني نهضر مع زينب. وسلطانه اخيرا هضرت مع زينب وطمنت عليها وقالت لها واش انت بخير ماما؟ قالت لها انا مزيانه بخير وزعما ما مهم ما بينتش ليها انها مريضه ولا غادا للمستشفى ولا شي حاجه. من بعد ما نعيمه فرحت بالخروج ديال سلطانه قالت لها الحمد لله ان سلطانه بخير، ومن بعد غادي نشوفوها قريبا. من بعد هما كيهضروا هكذا مع بعضياتهم غاديين في الشارع
عليه، وغادي يدوزو حدا الدار ديال سعاد، والأب ديال سعاد يعني الزوج ديال نائمة غادي يبقى يرمي عليها الورود، وبقات هي غير كتشوف كيفاش رمى عليها الورد، داك الورد حمر، وأصلا هو غير مسلفو ما عندوش الفلوس حتى باش يعني مازال عاد كيسالو الراجل اللي عطاه داك الورد، وبدا كيقول هاد الورود كاملة مصاب غير تجيب نتيجة مع نائمة، لأنه هو باغي ياخد منها الفلوس، ما باغي حتى شي حاجة وحدة أخرى. هي ما داتهاش فيه وقالت لزينب يلاه بنتي مشيو فحالنا، هاد الراجل هذا حقير، ما بقاتش تعطيه حتى الوقت، مشات وغادي تخليه، هو بقى كيطلب فيها سمحي ليا عافاك سمحي ليا، ولكن هي ما غاديش ديها فيه، لأنها عرفت الحقيقة ديالو، عرفاتو كذاب ونصاب وطماع. وهنا غادي تمشي وتخليه، وغادي تنتهي الحلقة ديالنا. نتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم، تلاقاو في حلقة جديدة من مسلسل هذيك حياتي قبل عرضها على دوزيم. شكرا لكم على المتابعة والى اللقاء.